وصلتك البضاعة للمقر بيد الشباب. تمام زعيم. زين شنو الموضوع المهم اللي قلت لي بيه؟ اكو واحد مخبر خاين دا يوصل كل لقاءاتنا. الخاين وانا اعرفه من هو، وقال لك كسر لكم راسه تكسر هذا الخايس. احنا واثقين منك وانت قدها. ترباتكم اني. باكر اجتماع الساعة بالوحدة بنفس المكان بالخرابة. تمام زعيم. يونس. ها. شباب اثنين الصغار اللي ويانا وينهم؟ موجودين. جهز لي اياهم وجيب لي اياهم للموقع. تمام. خلي يودون البضاعة الموزعين. اطلع قدام المستودع. بس دول صغار وخاف ينكشفون ونلزم. لعد ما تعرف شيء، بالعكس قصتهم حلوة حتى ما يلفت انتباه. هم صحيح، خوش تفكر. طلع انطيهم البضاعة. تمام. هاي البضاعة توديها لمن؟ لابو احمد. اطلع من هنا جهة السكة. تمام. قدام. وانت تعال اعطيك البضاعة ورايا. با عليه، تعرف لمن تاخذ البضاعة انت؟ الازرايين.